بسم الله الرحمن الرحيم. علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن فبأي آلاء ربكما تكذبان به إنس ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان جهنم التي يكذب بها المجرمون يطوفون بينها وبين حميم آن فبأي آلاء وعبقري حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام